فل صباح الهنا صباح العسل يا حبايب قلبي. اللي بيشوف الفيديو ده الصبح صباح الفل عليك يا جميل، واللي بيشوف الفيديو ده بالليل مساء الفل عليك. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا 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 جدا. بفتح علبه تونه امبارح يا جماعه، قولوا لي الف سلامه. والله اللي بيحبني هو اللي يكتب لي الف سلامه يا ميرو. شايفين ايدي؟ ايدي اتفتحت. بفتح علبه تونه ايدي اتفتحت طول الليل، والله ما انا قادره، فتحه جامده قوي. المهم صباح الفل عليكم. اللي بيشوف الفيديو ده بالليل مساء الفل عليك يا جميل. رقم التليفون 010 164 625 الفيسبوك بتاعي مروه العزب عربي ومروه العزب انجلش. يا ريت يا جماعه تعملوا متابعه، واللي مش عامل اشتراك هنا يشترك. بكلمكم بجد والله. واحده بتقول لي يا مدام مروه انا عايزه اطلع بس اقول لك كلمتين. لسه مكلماني على الواتساب دلوقتي بتقول لي صباح الفل ازيك يا مدام مروه، ممكن اكلمك اتصال؟ قلت لها كنت انا صاحيه من النوم اصلا من شويه انا وابني، وبعدين قعدنا نص ساعه كده نحضن في بعض يعني، وعطيني طاقه حلوه يعني. نحضن بعض يعني. المهم كان ليا مزاج اقعد اتكلم معاها بقى بصراحه. صباح الفل صباح الفل مش عارفه ايه على الواتس. قلت لها لا اتصلي بيا تعالي انا فاضيه بقى. بص يعني انا واخده طاقه بقى حلوه كده وفرحانه يعني. ربنا يخليهولي ولا يحرمني منه ابدا يا رب العالمين. المهم يا جماعه ده يعني ابني ده روح قلبي، روح قلبي من جوه كده. المهم يا جماعه فبتقول لي مدام مروه انا عايزه اسالك في حاجه. قلت لها اتكلمي، اتصلي بيا اتصلت بيا بقى. ازيك عامله ايه، انت منين؟ قالت لي انا من منيا. منيا ايه مش عارفه ايه كذا كذا كذا. المهم هي مش من منيا، هي جوزها اللي من منيا، وهي من شبرا. بص يا حبيب قلبي، هي الست يعني هي ما غلطتش في جوزها. هي ما غلطتش في جوزها. هي كل اللي قالته لي يا مدام مروه انا بخرج من بيتي، بروح السوق وبروح شغلي، انا ممرضه. باجي الاقي مثلا مره لقيت فردة حلق طبي كده تحت السرير، مرميه جنب السرير. فقلت انا جايباها منين؟ انا ما عنديش غير 3 صبيان وعمري ما لبست حلق. طب فردة الحلق الطبي بتقول لي بصراحه يا مدام مروه ما تزعليش مني، هو فردة الحلق ديت آه، انا اول حاجه خالص انا شكيت في سلفتي. وبعدين هي بتلبس حلقان طبي على طول. فقلت لها يعني في فردة حلق انا واقعه جنب السرير وخايفه ان يكون جوزي بيخوني ومش عارفه ايه. قالت لي لا ده جوزك محترم، ده كذا وكذا وكذا، وبيحط وشه في الارض لا يمكن ما تشكيش فيه. تاني مره برضو انا بنتي يعني بنت خاله اللي هي سلفتي دي آه بتصبغ شعرها دايما احمر، يعني دايما بتصبغ شعرها احمر. فبرضو لقيت توكة صغيرة كده، بنسى يا ربي، فيها شعرية حمراء عند الطرقة بتاعة الأوضة كده. فبتقول لي يا مدام مروة أنا ما مسكتش دليل ولا دخلت لقيتهم في حضن بعض ولا حاجة، بس أنا في دليل أهوت قدامي إن ممكن تكون سلفتي دي اللي بتدخل الشقة وأنا مش موجودة ولا إيه. وهي عمرها ما دخلت لي وأنا موجودة أصلا، بنتقابل دايما عند حماتي تحت. فبقول لجوزي عايزة أقعد معاك كده قاعدة، لسه ببدأ الموضوع راح شاخلي. بقول له انا فرق مره لقيت حلق وما رضيتش اتكلم، ومره لقيت بنسى فيها شعر احمر وما رضيتش تتكلم وما رضيتش اكلمك. ده ايه؟ قام شاخلي. 3 شهور يا مدام مروه كل ما اكلمه يقول لي هو انت تتهبل روح على بيت اهلك، ومش عايز مش راضي يديني الفرصه ان انا اصلا اقول ايه، ان انا اقول له انت بتنام معاها مثلا، او بتيجي شقتي وانا مش موجوده. المهم جه وقت عملت حاجه، كلمته من ايميل تاني، من ايميل فيك، وقلت له ان انا فلانه بس بكلمك من ايميل فيك عشان جوزي ما يعرفش. مش قادره امسك عليه دليل. قال لي وفلانه انت بتكلميني ازاي من ورا جوزك؟ ده جوزك اخويا وكده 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 وكده. انت بتكلميني ليه؟ في بينا حاجه؟ انت بنت خالي ومرات اخويا. فمش قادره امسك دليل. قولوا لي اعمل ايه يا جماعه، لاني انا واثقه ان الشعر ده شعر سلفتي والحلق ده بتاع سلفتي.
ولما بكلم جوزي بيسلخني عشان ما اتكلمش في الموضوع تاني. فبالله عليكم الحلق والبنسة، انا واثقه ان بتاع سلفتي، بس مش قادره امسك دليل. ما اروحش الشغل يعني؟ ولما رحتش الشغل طب ما ممكن ما تدخلش وانا مش موجوده، وانا يعني لو ما روحتش الشغل هي مش هتخش وانا موجوده. فقولوا لي اعمل ايه؟ امسك عليه الفرصه ازاي ان الراجل ده بينام مع سلفتي، وانا نمت وحلمت ان بينهم حاجه مش كويسه، ولما بكلمه بيسلخني. انتوا فاهمين يعني ايه سلخ بقى؟ كلام قذر، شخر، وهو كمان سواق نقل. يعني المفروض يكون انا باخده فكره عن سواقين النقل يا جماعه، انا كمروه العزب، ان هم رجاله طيبه جدا وحنينه على مراتها، يعني مش لدرجه ان هو يشخر لها ويعمل لها الكلام ده كله. فانتوا يا جماعه بالله عليكم، هي تقدر تفهم ازاي؟ طب هي متاكده تسكت تكتم بقها وما تعاتبوش؟ هي بتقول لي مدام مروه هم متابعينك، هم يعلقوا، وانا واثقه ان تعليقهم هيكون في مكان. يلا يا جماعه تعليقات.